خيي طلع قدامك ولو طلع قدامك يا حبيبي، ليه ما كنت عم تطلع قدامك؟ هي ما تقول طلع قدامك. لك شو بك؟ لز شوي على الشمال كنت قطعت انا. شو بك؟ ما طريق هيدي، هيدي طريق. طريقك لا طريق انا هيدي. لو انت جاي بعكس السير. انا بعكس السير؟ بنروح من هونيك، مش من هون. حظي انا. تفضل شو عملت هلا؟ تفضل. طيب هلا بنشوف الخبير. هلا الخبير بيحكي يا خيي اذا عكس السير ولا لا. بنشوف. تفضل شوف شو عملت لي. واحد اعمى ماشي. ما تقول اعمى ماشي. لا اعمى، لا ماشي مع وجهك غاشي. دخيل عرضك وعرضه خيي، انا صاخي ومش قادر اسمع صوت. شوفي انا الخبير. هذا الخبير؟ ايه وين الحادث؟ انا جاي هون، هو جاي بعكس السير. لا لا جاي بعكس السير. انا بدي اعرف انا بعكس السير. لحظة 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 خيي، عم بالكم انا راسي عم بجعني. وين الحادث؟ هون خيي هون، ليك شو عمل؟ تفضل. وين الحادث؟ هيدا الحادث. تفضل ليك. ها حادث؟ ايه هيدا هي الحادث؟ هيدا هيدا بعدين عملنا بوليس جديد، بعشني اياها. هيدا ليك. هاي هي الحادث، هاي اللي عم تحكي عنها؟ ايه هاي؟ ايه هيدي خيي. هاي هاي قومت من الفرشة ساخن حرارتي 40 لتجي تقول لي هي حادث؟ بكل عنوقة جاي طارق مشوار لهون تتقول لي هي حادث؟ 10 دولار ما بكلف هذا الحادث؟ هاي ما تواخذنا بس هيدا هو الحادث. انت وياه كرمال هيدا. خلص طيب خلص خيي. هيدا حادث. شو بدك نعمل؟ نعمل يا خيي، خلص نتصافى. بنحلها خلص. شو تتصافى انت وياه؟ جاي من بيتي لهون حرارتي 40. شو ما تواخذنا؟ خلص يا اخي ما تواخذنا. انا لحالك شو ما تواخذنا؟ حمول شو في؟ حمول رح اقول لك شو في. شو بدك تعمل؟ انا بقول لك شو في. شو عم يعمل هيدا؟ يا اخي خلص عن جد خلص بنحلها. شو عم شو عم يعمل هيدا؟ لا شو عم يعمل هيدا؟ ليه شو عم يعمل؟ ليه؟ ليه شو عم يعمل؟ لا لا. شو عمل؟ شو عمل؟ شو عمل؟ هات سيارتي. شو عمل هيدا؟ هيدا حادث. تعال اقول لك حمول، هات هاي، روح جيب اوراق ال assurance. هيدا اسمه حادث.